بركان الوعبة أو مقلع طمية كما يسميه المحليون عبارة عن حفرة أو فوهة بركان يقع على بعد 30 كيلو مترا شمال قرية أم الدوم التابعة لمحافظة الطائف. يبلغ عمق تلك الحفرة ما يقارب 400 متر وطول محيطها الدائري 3 كيلو متر. فعلا تحس انه من القلب يغليك. ما تشاهدونه من لون أبيض في قاع الحفرة عبارة عن ترسبات ملحية ناتجة من تبخر مياه الأمطار والسيول على مر السنين. تحزونك في ضيقة الخاطر بجنبك يواسيك في ضيقة الخاطر بجنبك يواسيك كذب المظاهر لا يغرك ويعميك لو شفت ضحكتهم فلا. في أحد جوانب الحفرة وعلى عمق 30 إلى 40 مترا توجد منطقة شبه مستوية ويوجد بها بعض من أشجار النخيل والنباتات والأعشاب الشوكية البرية. حتى اتصالك فالأحوال ناسي صحيح بعض الناس يسوى عيونك والبعض والله ما يساوي مواطيك هذه نصيحة يا خليلي ودونك معها تحيي. كما يوجد بئر ماء وواضح بأن المكان أصبح وجهة للكشاتة. تذكرت الزمان اللي مضى لي يوم جانا الليل تذكرته وانا عيوني من دموع العنا غرقا تهل دموعي الحره على هكا الزمان وتسيل على خدود محرقها انا ايامها حرقا تذكرت الزمان اللي مضى لي يوم جانا الليل تذكرته وانا عيوني من دموع العنا غرقا تهل دموعي الحره على هكا الزمان وتسيل على حدود محرقها عنا ايامها حرقا زمان فات يا طيبه أحبه له وأحبه حل وله في خافقي ذكرى بدمع عروقنا تسقى زمان فات يا طيبة أحبه له وأحبه حل
وله في خافقي ذكرى. كما تشاهدون يوجد الكثير من الصخور البركانية المتناثرة في جميع الجهات، مما يستلزم الحيطة والحذر في التنقل في تلك المنطقة الوعرة. هلا يا ليل أقفى جيل وأقبل في سنين جيل، ومن حبيتهم أول على عهد الوفا ببقى. النزول لقاع الحفرة يتطلب الكثير من الجهد ومحفوف بالمخاطر لما يتطلبه السير على الصخور المتراكبة والمتناثرة والغير مستقرة. على عهد الوفا ببقى. هلا يا ليل ذكرني بهم نجم الجدي وسهيل، وذكرني بهم رجمن أجله ضايق ورقى. هلا يا ليل ذكرني بهم نجم الجدي وسهيل، وذكرني بهم رجمن أجله ضايق ورقى. وعلى الرغم من وجود مسارات أخرى للنزول والصعود، لكنها خطرة لكون المسارات ترابية وفيها الكثير من الصخور الصغيرة وشديدة الانحدار، مما قد يتسبب في الانزلاق. لا يمكن للصور أن تعبر عن مدى كبر وعمق تلك الحفرة، ولكنها بحق حفرة ضخمة جدا وعميقة بكل المقاييس. وقت الشدايد أول اللي يجونك، منظر فوهة البركان من الأعلى رائع جدا، ويشعرك بعظمة ذلك البركان
وينتاب المشاهد إحساس بأنه في كوكب آخر. في ضيقة الخاطر بجنبك يواسيك، في ضيقة الخاطر بجنبك يواسيك.